بالله لهنا تكريو افلام فوندام ولا شبيه؟ خويا هنا مكتبة عمومية، عندنا كتب. هنا مكتبة عمومية عندكم كتب؟ ايه. يا عندكم افلام فوندام؟ ايش بيك انت؟ ايش سرقتهم الكتب ولا شي قصتك؟ اسمع، انا راني متعدي بالصدفة من هنا، انا جماعة الادب هذا ما نقدرهمش، جماعة العلم. شديتني شبيك؟ انا نموت على جماعة العلم. انا شيد النور في شفتي تعيش مدرستي. demoiselle بالله عندك ستيلو؟ شنو باش تكتب بيه؟ باش نكتب بيه المكتوب بيناتنا. فماش ما يجمعنا هكا سقف واحد. demoiselle انت ديما لهنا؟ اي انا كل يوم موجودة هنا، انا عندي الولع نتاع المطالعة. عندك الولع نتاع المطالعة؟ ايه. حتى انا عندي الولع نتاع الشيشة. انا كنت نخدم serveur. بربي سامحني demoiselle. شنو اسمك بالله؟ تستطيع ان تناديني عليسة. استطيع ان اناديك عليسة. يعني اليسا يعني، ها؟ ايه على اليسا. ليلة البس لك الابيض وجيب منك انت طفلك انت. demoiselle انت مغروم بالادب؟ اي انا راني مغروم بالادب مش normal. بالحق؟ والله العظيم. ما لا تعرف كليلة ودمنه؟ نعرف كليلة وزعتر تعملهم لي امي. كليلة وزعتر تعملهم لي امي كيف كح. salut اليسا. اهلا اهلا. شعبان عبد الرحيم تخلى علينا تو. كيفاش تقول على السلامة؟ انت normal انت تحكي لي مع مرتي كيف هكايا؟ الحيوان هذا. هذا يا صديقي راه. نموت على الحيوانات هذا. في بالك اللي مرتضى رجل مثقف وانا نموت على الرجل المثقف. حتى انا زاد نموت على الرجل المثقف. على المرأة المثقفة. مرتضى كل ليلة يكلمني قبل ما نرقد يلقي علي الشعر. يلقي عليك الشعر؟ ايه. تبارك الله ما شاء الله. إيه. حتى انا مغروم بالشعر زاد انا. بالحق؟ ما لا تعرف ابو القاسم الشابي؟ ها؟ انت تعرف ابو القاسم الشابي؟ نعرف ابو القاسم الشابي. نعرف يعجبكش زاد. نعرف العائلة نتاعهم الكل، نعرف خوه عنده ديمانش حنبال ابو القاسم الشابي، وخوه الاخر عندي ما نقول لك نعرفهم ابو القاسم الشابي. باهي ما لا القي علي الشعر. نلقي عليك الشعر؟ اي. الشعر قالوا لي قول الشعر، قلت والله ماني قايل. هذا مش شعر، هذا شعر هذا ولا شعر والله. امان خويا تخلينا نركزوا. ايه ولا شخشبنا ما خلتنيش نكمل كتابي numéro 60. اسمعني. يسعد لحديك تتكلم. أنا الطفلة هذه نحبها من اللي أنا صغير، هكا وحاشا باش نقولها اللي أنا نحبك، تعاوني. به؟ كلمة رجال أنا الليلة ذي نركحها لك بإذن الله. تعرف هذيك ما تركحلكش الليلة. ها؟ اش تحب نعمل لها؟ اش تحب؟ قل لها إليسا أنت ياسر مثقفة وموسوعة. خلك أنت منتفة مسبوعة. هكا مرتضى؟ قلها قال لك مرتضى يا ساحرة الرجال. قال لك يا ساهرة في البليونير. أمان يا مرتضى هكا تقول لي؟ والله أنت اللي حليت له. ايش دخلك أنت؟ أنا من اللحظة هذه مش نولي شجاع ونقول لك الكلام هذا وأكثر من الكلام هذا. برغدك. اسكت ابكي. ما مكاكة هما كلها مكاكة راهو ابكي فرغك الشكارة. الرجال والزمان في الامان. ريت اش قال لي؟ عليه يا مرتضى عليه ما قلتليش هكا من قبل، يعمل لنا عاد réservation في البليونير.